شوف سيدة نعيمة بابسة في صغرها وفي شبابها خدمت على باباها ويماها. الله يرحمه. وكي تزوجت خدمت على روحي صح، وكما قال السيد اللي ما قراش لازم نعقوب الله غالب.